بما عرفت ربك؟ بآياته ومخلوقاته، ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر، ومن مخلوقاته السماوات السبع والأرضون السبع ومن فيهن وما بينهما. أين الله؟ الله في السماء. والدليل قوله تعالى: أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. رواه الترمذي وصححه الألباني. من الذي خلقك ورباك بنعمه؟ الله الذي خلقني ورباني